هذا ال projet ما تزقلوش. الدراري كيقلبوا ما يديروا في الصيف، وزعم زعم ودير هادي، سير قلب لك على شي ميكينه وسير بدا، وان شاء الله غادي تفكر هذا الشيء. تنقول لك وان شاء الله بغيت نتلاقى مع شي واحد نلقاه داير هذا ال projet وقال لي حمزة خديت هذا ال projet من عندك كيف ما انه سوقتيني لا. وراه بزاف، وهاد المشاريع اللي كنقول راه كيشوفوهم الناس في ارض الواقع، ولكن ما كيزهمش يديرها وما كيفكرش يديرها. وراه قسما بالله الا واحد الدري صاحبي عنده جوج ماكن الا كيجيب منهم 1000 درهم النهار، 1000 درهم. وشحال تاع les produits؟ ما كاملة حتى 100 درهم ديال السلعه، ما كاملاش 100 درهم ديال السلعه. غادي نوريكم واحد ال projet اليوم والله حتى حلوة ومن ما كان، بالله القسم حتى زوين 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 زوين. وانا ان شاء الله غادي نديرو، مازال ما درتو وغادي نديرو الا بغا الله، وغنوريكم كيفاش انه كان انا واحد ال projet اللي باغي نديرو وغادي نوريه لكم. علاش؟ حيت قال لنا الله: لا يؤمن احدكم حتى يحب لاخيه ما يحب لنفسه. الخوت، الصيف هذا اللي جاي، الصيف صيف خاصو شي صريف. غادي نوريكم كيفاش انكم غادي تجبدوا الصريف ديالكم. عندك واحد مليون، مليون ونص، اسمعني مزيان، ما تجيبهاش ليا وما تمشيش تشد الطيارة لتايلاند حيت خاصك 6 المليون، ما كاملاش مليون ونص. المهم projet ديال الصيف خصيصا الناس تاع الصيف. شوف، عندك مليون، مليون ونص، غادي تخدم راسك. عندك واحد 3، 4 الملايين، غادي يخدموا معاك ناس اخرين، غادي تخدم ناس اخرين. projet اللي زوين، projet اللي حلوه. الخوت، الله يجازيكم بخير، بارطاجيو لي هذا الفيديو باش يستافدوا الناس كثير. الله يجازيكم بخير، باش انه بغيت انا الناس بزاف يستافدوا. وملي يشوف في الصيف ندوز شي بلاصة في الصيف، كيف ما انه كندوز الحمد لله ماشي بلايص زبانيت، كيقول لي حمزة والله الا الفكرة اللي عطيتينا، شي فكرة هادي ولا هادي ولا هادي، دايرينها وبخير وخدامين، والله يسهل على الجميع. الحمد لله يجيبوها بعق كتافهم، ما كنوريوهمش كيفاش انهم يديروا حوايج اللي خايبين او لا يديروا زيد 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 زيد. المهم ما عليناش، هذا ال projet اللي هو ديال الماكينة ديال بولو. هاد الماكينة هادي اللي كتشوف مطلوبه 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 في الصيف. غادي نعطيك مثال، تصور معايا انت اخويا مشيتي تبحرتي، طلعتي بان لك واحد من مول الماكينة ديال بولو كيدير هذاك la glace. الا ما تمشيش عندي تقول لي خويا شي glace، غادي تعشقو مع السخونيه والبرود وداك الشيء غادي تعشقو. اذا انت غادي تخدم لي على دوك الناس اللي غادي هم يعشقوا لي داك بولو، وانت غادي تبيع ليهم، حيت حنا شنو؟ حنا خاصنا نبيعو. تقول لي خويا شي glace، يعطيك ال glace وهو رابح معاك. اذا كيفاش انت غادي دير ديك الماكينة تم؟ اولا خاصك 1.5 مليون. تقول لي لا راه كاينين ماكن بقل. انا راه ما كنبيعش ماكن وماشي اخصائي في الماكن، ولكن عندي واحد الصديق ديالي سولته، خديت منه المعلومات اللي غادي نبارطاجيهم معكم باش انكم تستافدوا حتى نتوما، باش حتى انا كيف ما قلت لكم كنفكر انني ندير هذا ال projet ونوريكم كيفاش انه بغيت نديرو انايا. والله يسهل على الجميع، سيروا ديروها الخوت، ما فيها غرام تاع المشكل. تمشي تشري لي واحد الماكينة من مليون حتى المليون ونص، هذه ماكينة اللي زوينة، غادي تشريها ب 5000، 6000، 7000 درهم، ولكن غتخدم بها شي ايامات غادي طيح لك en panne. خصك معلم وانت خاصك تضرب صريف ديك 3 شهور ديال الصيف، ما جاتش انه ها en panne. المهم لو ما تصبر في الاول تجيب حاجة مليحة باش تخدم مهني. وكان عندك شوية الصرف شري جوج، عندك خوك الصغير، ولد عمتك، ولد خالتك، خليها ليه في شي قن. دابا هاد الفكرة باينة انه خاصنا ماكينه. منين غادي نجيبو ديك السلعة؟ السلعة تمشي عند الناس تاع les pâtisseries اللي كيديروا الجملة ديال ال pâtisserie، كاين عندهم هاد السلعة كاملة وتشريها بالجملة وداك الشيء كيطيح رخيص. المهم غتقول لي خصني الضو، خصني الضو، خاصني الرخصه، خصني ما يخلينيش. لا، امي حال تمايا تقول لي خويا كري ليا من المحل ديالي، راه الماكينة فيها 60 على 60، ما كاملة حتى متر، ويكري لك على 60 على 60. تقول لي خويا كري ليا من المحل ديالك في 3 شهور ديال الصيف، دير معايا شي ثمن مناسب، وشوف انت التوا معاه. وانت فين غادي تحط هادشي؟ تحطو في شي بلاصة اللي انه صيفية وخدامه في الصيف، كيكون فيها الرجل تغازوت اورير الشمال. شوف انت البلاصة اللي عندكم في مدينتكم فيها الرجل بزاف في الصيف. المهم حط ليا ديك الماكينة تما، قول لي اودي دير معاه شي ثمن، تفاهم معاه على الثمن، انا الله اعلم شحال باش تاخذ عنده البلاصه. وقول ليه عندي واحد الشرط، غادي دوز ليا الخيط ديال الضو، حيت ديك الماكينة كتخدم بالخيط ديال الضو وكتخدم هي بالضو بطبيعة الحال. انت حيدتي ليا بعدا داك الشيء ديال انه الضو ما كانش، وحيدتي ليا stress ديال انه المخزن وتحطها في شي قانت وخاصك الموتور ديال الضو، زيد وزيد منه غادي تخلص السيد الكرا ديالو، دير معاه واحد الثمن رمزي هو راه خارج ليه الحساب ديالو، ومنه انت غادي تخدم بخير. الخوت، هذا ال projet ما تزقلوش. الدراري كيقلبوا ما يديروا في الصيف، وزعم زعم ودير هادي، سير قلب لك على شي ميكينه وسير بدا، وان شاء الله غادي تفكر هذا الشيء. تنقول لك وان شاء الله بغيت نتلاقى مع شي واحد نلقاه داير هذا ال projet وقال لي حمزة خديت هذا ال projet من عندك كيف ما انه سوقتيني لا. وراه بزاف، وهاد المشاريع اللي كنقول راه كيشوفوهم الناس في ارض الواقع، ولكن. ما كيزهمش يديرها وما كيفكرش يديرها. وراه قسما بالله الا واحد الدري صاحبي عنده جوج ماكن الا كيجيب منهم 1000 درهم النهار، 1000 درهم. وشحال تاع les produits؟ ما كاملة حتى 100 درهم ديال السلعه، ما كاملاش 100 درهم ديال السلعه، و1000 درهم اللي كيصوب في le site، 900 درهم تاع الرباح، حيت عارف كيفاش يخدم. ولكن هذا الشيء خدام في الصيف بالجهد، الايامات العاديين كيخدم كيبريكولي، ولكن ماشي بحال الصيف. الخوت بداو وسير، الله يسهل عليكم والله يسهل على الجميع. تحياتي لكم.